قصيدة الأخيرة باقة الزهور. باقة الزهور التي في يدي، باقة الزهور التي طارت نحوك بأجنحة بيضاء، باقة الزهور التي استمعت لوقع خطواتك لأول مرة في ليلة البداية الجميلة، باقة الزهور التي عشقت أصوات كل تلك البلابل والعصافير الصغيرة التي كانت تختبئ تحت سحابة ظلك، حيث تكسرت آفاقي باللون المكتوب في شظاياي القديمة كشيء غير مرئي، شيء صامت بالقرب من القلب الذي ترك مرتفعات الظلام منذ ذلك الحين وارتدى قميصه الأبيض لمقابلة طغيانك اللطيف بلهجته التي تشبه لهجة ضوء القمر عندما يرسل أغنياته من نافذة السماء. كل تلك النجوم التي أجبرتها على أن تهبط في البرية لتحرق مهرجان الأزهار المحتضرة كربيع أتى فجأة في غير موعده ليسرق أحلام الخريف هناك، حيث دخلت الرياح الخافتة في متاهة اللحظات الرطبة. باقة الزهور التي طارت نحوك بأجنحة بيضاء، باقة الزهور التي لم أحضرها معي تلك الليلة. شكرا. Thank you.